القصة الحقيقية لمسلسل علي كلاي. شاب حزين هج في الشوارع من القهر والظلم اللي شافه بعد 25 سنة من اختفائه، وبعد ما أهله افتكروه مات. إزاي هيرجع لأهله تاني بالصدفة؟ وإيه حكاية الشاب ده، وليه مصر كلها بتدور على أهله؟ خلينا نتكلم النهاردة عن القصة الحقيقية لمسلسل علي كلاي. قصته تنفع تكون حكاية في فيلم عربي، واللي عدى عليه يفوق الخيال والعقل. في قرية الليشت في مركز العياط بمحافظة الجيزة، كان عايش الحاج جمعة هو ومراته اللي كانت بتشتغل بياعة خضار وولاده، وده من حوالي 25 سنة. وفي يوم خرج الابن وسطاني عبده، واللي كان عمره 5 سنين. يعني خرج ورا أمه من غير ما حد في البيت يعرف، ووصل لحد القطر وقرر يجرب ويركب. وبعد ما نام في القطر صحي لقى نفسه في محطة بني سويف. الدنيا اتقلبت ودوروا عليه في القرية ملقوهوش، ومحدش عارف انه ركب القطر وكأنه فص ملح وداب. أمه وأبوه اتقهروا عليه، والكل افتكر انه اتخطف. دوروا عليه في كل مكان. ناس قالوا لهم انسوا، في واحد هجامة بياخد العيال الصغيرة ويخلص عليهم، وأكيد خلص عليه. ساعتها الأم افتكرته مات، ولما بلغوا البوليس دوروا على الهجامة ده اللي كأنه هو كمان فص ملح وداب، ومحدش لقى جثة عبده. والأم اتقهرت جدا من قلبها عليه. لما عبده لقى نفسه في بني سويف بعد ما نام في القطر، خاف وما بقاش عارف يرجع وفضل يعيط. لقى بالصدفة واحد هناك اسمه المعلم حسن، صعب عليه فقرر انه ياخد البيت عنده، والعيلة كلها اتعاطفت معاه، خصوصا مرات المعلم حسن الست كريمة. قرروا انهم يربوه مع ولاده وسموه أيمن، وادوله لقبهم، وعاش وسطهم كأنه واحد من ولادهم. اتعلم حرفة الألموتال وبقى شغال مع عيلته فيها، وما كملش تعليمه، لكن كسب من حرفة أبوه حسن وبقى معاه فلوس، وبقى فاهم في شغل المعلم حسن اللي رباه. والناس كلها كانت فاكراه إنه ابنه. وده اللي حصل مع علي كلاي في المسلسل بالظبط. ما كملش تعليمه ورباه منصور ومسكه الشغل، يعني مع فرق التفاصيل البسيطة طبعا. المهم، أيمن بقى كان خلاص بيدور على عروسة عشان يتجوز، لحد ما حصل اللي ما كانش حد متوقعه. واحد كان سمع عن قصة الطفل اللي تاه من 25 سنة في العياط، وبالصدفة كان قاعد عند أخو أيمن في الشغل. سمع حكاية أيمن من أخوه من عيلته اللي ربته، وإنهم لقوه وربوه وسطهم. فربط الراجل الحكايتين ببعض، وحكى لهم إن سمع عن طفل تاه في العياط من 25 سنة، وإنه عارف أهله، وإنه أهله فاكرينه ميت وتعبوا من التدوير عليه. جري أخو أيمن حكاله، وأيمن طلع جري وراح القرية، وشاف أمه الحقيقية اللي أول ما شافته من غير ما يقولوا لها حاجة قالت عبده رجع تاني. وبعد ما عملوا تحليل DNA اللي أثبت إنه فعلا ابنهم، عبده أو أيمن رجع لعيلته الحقيقية. أمه وأبوه من الفرحة ما بقوش مصدقين، لكن أيمن قال إنه عمره ما هينسى أمه كريمة أبدا، ولا حتى أبوه اللي رباه. والناس دي ربته كواحد من ولادهم وربوه في وسطهم، وأنقذوه من مصير كان ممكن يكون بشع جدا. ناس كتير تابعت مسلسل علي كلاي وشافت أحمد العوضي أو علي كلاي بعد ما جات له صدمة عصبية بسبب موت حبيبته. طول دقنه وشعره وهج في الشوارع ومشي مشرد من الحزن والقهر، وناس كتير استغربت من المنظر ده. طب تعالى بقى شوف الحكاية دي وانت تعرف ان ده فعلا بيحصل بجد، وانه مش كلام مسلسلات. الموضوع بدأ لما شخص نشر حكاية الشاب ده بعد ما صوره، وحكى انه في شاب بقاله فترة الناس بتشوفه موجود في اكتر من مكان على طريق السويس، مرة عند بوابة 2 في مدينتي، ومرة في العاصمة الإدارية، ومرة في مناطق تانية. واضح انه بيمشي طول اليوم وبينام في الشارع، واللي يقف يسمعه يلاقيه بيتخانق مع نفسه وبيتكلم عن شخص اسمه حسن، ويفضل يعاتبه ويقوله انت خدت حقي واكلت حقي عليا، ومهما عملت مش هسامحك وهاخد حقي منك. طول الوقت بيحاسبن عليه. والغريب كمان انه وسط كلامه بيتكلم كلام انجليزي كتير، واللي يشوفه يحس انه مش شخص بسيط، بالعكس باين عليه انه متربي ومن بيت كويس، ويمكن يكون متخرج من جامعة كويسة كمان. بس واضح ان اللي حصل له صدمة عصبية كبيرة قوي خلت حالته توصل لكده، وخلته ماشي تايه في الشارع. لما الموضوع اتنشر ناس كتير حاولت تنشر صور الشاب يمكن أهله يتعرفوا عليه. الناس اتعاطفت قوي معاه لدرجة إنهم عملوا صورة بالذكاء الاصطناعي علشان لو أهله يقدروا يشوفوه، خصوصا إننا في أيام مفترجة وإن أكيد أهله بيدوروا عليه. وناس كتير شبهت علي كلاي ومنظره اللي اتنشر على السوشيال ميديا بالشاب ده، وفعلا ناس اتعرفت عليه ووصلوا لأهله. اتضح إن اسمه عبد القوي محمد فتوح من محافظة الدقهلية، وكان متغيب عن أهله بقاله سنة كاملة. أسرته طول الفترة دي بتدور عليه في كل مكان لحد ما صورته اتنشرت بشكل متكرر على السوشيال ميديا.
البوست وصل لأهله بالصدفة، وبعد ما شافوه اتواصلوا فورا وراحوا للمكان اللي كان موجود فيه، وبمجرد ما شافهم اتعرف عليهم ورجع معاهم. الحمد لله دلوقتي عبد القوي رجع لأهله بالسلام، وهو موجود حاليا في المستشفى علشان يتلقى العلاج بعد الفترة الصعبة اللي عاشها في الشارع. ربنا كتب له إن رحلته تنتهي برجوعه لحضن أسرته من تاني. ربنا يبارك في الشخص اللي نشر صورته واهتم، وعن الناس اللي قدرت توصله لأهله. لكن هيفضل السؤال، عملت ايه يا حسن عشان توصل شاب للمرحلة البشعة دي؟ مشي من محافظة لمحافظة وساب أهله وكل حاجة وهج. يا ترى قهرته في ايه؟ وازاي قادر يعيش وهو عامل فيه كده؟ الدنيا مليانة آلاف من حسن، وآلاف من المقهورين زي الشاب عبد القوي ده. ربنا قال ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وسبحان الله، اللي أراد إن صورة من مشهد في مسلسل تكون سبب في رجوع شاب لأهله بعد سنة كاملة من الغياب والعذاب. أوقات كتير بتكون السوشيال ميديا نعمة، وأوقات أكتر بتكون نقمة. وبكده أنا خلصت حكاية النهاردة من حكاية المشاهير. أتمنى حكايتنا تكون عجبتكم، وأشوفكم في حكاية جديدة. سلام.